لن تصبح غنيا من خلال ادخار 10% من دخلك كل شهر. مواجهة الحقيقة بالنسبة للموقف المالي. اكتساب عادات وسلوكيات الأثرياء. خطط لأن تصبح ثريا بكل طريقة مهمة. الدخل السلبي هو الذي لا تكون مضطرا لأن تقضي 40 ساعة يوميا من أجل تحصيله. ما الشيء الذي تريد أن تفعله؟ أين تريد أن تفعل هذا الشيء؟ السعادة حين تكون مشغولا بفعل شيء يهمك. تعلم حب وظيفتك أو البحث عن وظيفة تحبها. القرار السليم الذي يتم اتخاذه بعد فوات الأوان في بعض الأحيان أسوأ من عدم اتخاذ القرار مطلقا. تحقيق الاستقلال المالي خلال 7 إلى 15 سنة. أن يصبح الهدف المالي خلال 10 سنوات مليون وأنت في سن 45، وفي حالة إفلاس هدف واقعي. أن تضع هدفا ماليا لتحقيق 2.5 مليون وأنت تملك نصف مليون، فهذا هدف واقعي خلال 7 سنوات. كن محددا في أهدافك الحياتية. مثال لمقدار يمكن تحقيقه في العام التالي: تحقيق زيادة في الدخل مقدارها 10,000 دولار، دورة في التسويق المباشر، بدء مشروع على الإنترنت، إقامة علاقة مع 12 من الناشطين الناجحين في هذا المجال أو المشروع، وضع أهداف صحية وذاتية تطويرية، القدوم للعمل بوقت مبكر المكاسب العظيمة. مثال لهدف العام الواحد: شراء عقارات قيمتها 60,000 ريال، شراء سندات قيمتها 10,000 ريال، شراء أسهم قيمتها 50,000 ريال. وضع أهداف شهرية وأسبوعية ويومية. التخطيط اليومي. الاستفادة القصوى من كل دقيقة. حدد أولوياتك في بداية يومك، ثم صنفها وقسمها، ثم ابدأ بشيء مهم فعلا. اجعل التمتع بصحة جيدة أحد أهدافك الحياتية. الاهتمام بصحة مهم. تمارين القوة، تمارين الاستطالة والمرونة، العناية بتطوير التوجه العقلي. 8 أسرار لتحويل الوقت الضائع إلى مثمر. أولا، نظم بريدك الإلكتروني. ثانيا، قم بالمهام المتماثلة في وقت واحد. ثالثا، تحكم في جدولك الزمني من خلال هذه الوسيلة البسيطة. رابعا، اجعل اجتماعات الشركة تحت السيطرة. خامسا، اختصر المذكرات في صفحة واحدة. سادسا، تعلم الكيفية حتى تفوض بها. سابعا، قم بتعيين أشخاص مميزين. ثامنا، افصل موظفين سيئين. الخطوة الثالثة، اكتسب عادات الأثرياء. الثراء لا يعني السعادة، فقط افعلها. قم بالممارسة. الممارسة تؤدي إلى الإتقان. العادات 8 لأكثر محقق الثراء نجاحا. أولا، يعملون بجد. ثانيا، يجيدون ما يفعلونه. ثالثا، لديهم مصادر عديدة للدخل. رابعا، يعيشون في بيوت متواضعة الثمن نسبيا. خامسا، معتدلون في إنفاقهم. سادسا، مميزون في ادخارهم. سابعا، يدفعون لأنفسهم أولا. ثامنا، يحصون مالهم. أصحاب الملايين يعملون 59 ساعة في المتوسط أسبوعيا. أهداف شخصية للادخار. الأول، في كل عام سأدخر أكثر مما ادخرته في العام السابق له. الثاني، في كل عام سأزيد مقدار المال الذي أدخره في صورة نسبة من دخلي. فيما يلي بعض الأهداف المقترحة. إذا كنت تكسب أقل من 50,000 دولار في العام، نسبة الادخار 10%. إذا كنت تكسب أكثر من 50,000 دولار لكن أقل من 200,000 دولار، نسبة الادخار 15%. إذا كنت تكسب أكثر 200,000 دولار في العام لكن أقل من 500,000 دولار، نسبة الادخار 15%. إذا كنت تكسب أكثر من 1,000,000 دولار لكن أقل من 2 مليون دولار، نسبة الادخار 35%. إذا كنت تكسب أكثر من 2 مليون دولار لكن أقل من 5 مليون دولار، نسبة الادخار 40%. إذا كنت تكسب أكثر من 5 مليون دولار، نسبة الادخار 45%. ابدأ في الادخار من اليوم. أساسيات الحياة. أولا، النوم،
ثانيا العمل. ثالثا الكساء. رابعا الطعام والشراب. خامسا الاستمتاع بوقت الفراغ. من فنون التسويق أن يلبي المنتج ويشبع حاجة معينة. ضع جدول 500 مربع اكتب عليها ساعات تضلني عن بدء حياتي الجديدة وقم بتعليقها على الحائط. والآن ابدأ العد التنازلي. ضع علامة صح في كل مربع من هذه المربعات في كل مرة تقضي ساعة في مشروعك في العلاقات والأعمال والنشر واللقاءات فقط دون ساعات التفكير والسفر والتنقل. تعلم وتدرب على مهارات التسويق. أفضل شيء تفعله بيع منتجاتك أو خدماتك من البريد المباشر أو الإلكتروني. الاستثمار في المجال العقاري. يمكن أن تحقق أرباحا جيدة عن طريق الشراء الصحيح. متابعة 2 من الأحياء. متابعة العقار 12 شهرا. إعداد قائمة البيوت المعروضة مع الحجم والسعر. البحث عن أفضل الصفقات في السوق. شراء وبيع العقارات تحت الإنشاء. استثمر فيما تعرفه. 7 قواعد من أجل شراء عقارات استثمارية. أولا، لا تمتلك عقارات في مناطق نائية. ثانيا، فقط قم بشراء في أحياء واعدة. ثالثا، عند شراء منزل لأسرة صغيرة تأكد من إجمالي الدخل الإيجاري يبلغ على الأقل 1/10 من سعر الشراء متضمنا التحسينات. رابعا، حدد مقدار المال الذي تدفعه لكل قدم مربع واجعله يقترب $100 لكل قدم مربع قدر الإمكان. خامسا، اشتري فقط المنازل التي يمكن أن تحصل منها على 2 إلى 4 دولارات عن كل دولار تنفقه في إصلاحها. سادسا، أنفق مالا تنفقه في إصلاحها. سابعا، كلما أمكن على توفير المستأجر قبل أن تشتريه. عند شراء احرص على المعاينة. احرص على شراء العقار مبكرا قبل أن يعرض للمكاتب. بيع الأغراض المنزلية قد يدل على بيع المنزل. ابحث عما هو خارج مدينتك أو منطقتك. المخالفات القانونية قد تكون سببا للتخلي عن العقار. شراء المنازل التي تحتاج لإصلاح بقيمة منخفضة مع وضع ميزانية للإصلاح والتجديد. كيف تتوخى الحذر في الاستثمار العقاري؟ أولا، ركز على ما يلفت الانتباه عند تجديد وإصلاح العقار: الدهان، النوافذ، النظافة. ثانيا، لا تنخدع في نمو السوق بسرعة. ثالثا، لا تفكر في الاستثمار العقاري إذا كنت تعاني أزمة مالية دائمة. خطط لنجاحك ووزع أعمالك لأهداف شهرية وسنوية، كأن تصبح مديرا للتسويق بشركتك أو تبدأ مشروعا جانبيا خلال 6 أشهر، تستثمر في أحد العقارات خلال 3 أشهر. عالمهم. استثمر في المجال الذي تعرفه. تشكك في قصص الأسهم. كن متحفظا مع كل استثمار. ليكن لديك خطة احتياطية. تحل بما يلي: الاعتدال، التواضع، الثبات. يمكن أن تحقق نسبة أعلى من 10%. نسبة المستهدفة بين 12% إلى 15% لو اتبعت القواعد التي وضعتها لنفسك. استثمر فيما تعرفه. ضع حدا لكل استثمار فردي. ضع خطة بديلة للاستعانة بها عند الخطأ. استثمر في كل من الأسهم ذات رأس المال الصغير والكبير. إن نسبة 2% من إجمالي أصولي مستثمرة في الأسهم، وكانت أعلى في الماضي، ولكني لا أذكر أني تخطيت 10%. وأفضل الاستثمار في سوق أكثر تفاعلية من الأسهم. فسوق العقارات لا يتطلب عبقرية لمعرفة الوقت الذي تزداد فيه قيمة السوق. و50% من ثروتي في العقارات والمشاريع الصغيرة. إذا زادت الأرباح أو الخسائر عن 25% فإنه يجب التخلص منها. حقيبة الاستثمار حسب آراء الآخرين. الحقيبة الآمنة 20% أسهم و80% سندات. الحقيبة المتوازنة 50% أسهم و50% سندات. الحقيبة الخطرة 80% أسهم و20% سندات. 6 طريحات يجب أن تقطع على نفسك عهدا ألا تنطق بها حتى لنفسك. أولا، سعر السهم لا يتعدى $3، فما الذي يمكن أن أخسره؟ ثانيا، لا شك أن الأسهم ستسترد عافيتها مجددا. ثالثا،
عندما تتعافى الأسهم سأبيع. رابعا، ما الذي يقلقني؟ الأسهم المتحفظة لا تشهد الكثير من التقلبات. خامسا، الأمر يستغرق وقتا طويلا جدا قبل أن يتحقق أي شيء. سادسا، انظر إلى كم الأموال التي خسرتها لأنني لم أشتري هذا السهم. قواعد في إدارة العقار وشرائه. أولا، اشتري أملاكا في منطقتك المحلية. ثانيا، استثمر أموالك في العقارات الجيدة أو الجديدة الواعدة. الموقع الموقع الموقع. في المناطق المجاورة احرص على شراء الأرخص. في المناطق المجاورة الواعدة اشتري مجموعة من العقارات سواء وحدك أو بالاشتراك مع مجموعة من المشترين. ثالثا، اشتري أبنية وجدد متى تسنى لك هذا. رابعا، قم بإقامة شبكة معارف من الحرفيين الموثوقين. القاعدة الأولى، لا يتسرب إليك اليأس لو لم تجد شريكا. ابدأ بمشروع تعرفه وتفقه فيه. إن الشركات الناشئة الناجحة تعتمد في المقام الأول على المعرفة، لا سيما معرفة العملاء والمنتجات. ومعرفة العميل تلزم الإجابة عن الأسئلة التالية: من المشترون؟ أين يشترون؟ كيف يمكنني الوصول إليهم؟ ما الذي أحتاج أن أقوله أو أفعله لكي أبيع لهم منتجاتي؟ كيف أقنعهم بشراء المزيد من منتجاتي؟ وتستلزم معرفة المنتج الإجابة عن الأسئلة التالية: ما نوع المنتج الذي يحتاجه العميل اليوم؟ ما سماته الضرورية؟ ما أرباحه المرتقبة؟ كم أتقاضى لقاء منتجي؟ كيف يمكنني تكرار إنتاجه؟ كيف يمكنني زيادة قيمته؟ القاعدة الثانية، اختر نشاطا يتميز بهذه السمات الثلاث. أولا، نموذج تسويق فعال. ثانيا، هامش ربح ضخم، وهو إجمالي الربح مطروحا تكلفة البضائع والمبالغ المعادة. ثالثا، إمكانية البيع لقاعدة العملاء الحالية مرة أخرى. إن البيع للعمل الحالي أهل بمراحل من استقطاب هذا العميل في البداية. وهناك مالتان أساسيتان لنموذج التسويق الفعال. أولا، تكلفة استقطاب عميل جديد. ثانيا، عدد العملاء الجدد الذين يمكن استقطابهم في فترة معينة من الوقت. مهم الإجابة عنهما الإجابة صحيحة. مقولة جميلة: كل دولار أكسبه سيتبعه 3 أو 4 أو حتى 10 دولارات. عند التسويق مرة أخرى أو البيع لعملاء حاليين مرة أخرى، تعلم أن لديك كل المقومات التي تساعد على نمو شركتك بشكل مضطرد. القاعدة الثالثة، تأكد من وجود سوق نشطة. نتخيل أننا قادرون على ابتكار أشياء جديدة تقطب العملاء بهولة، والواقع 99.9% من الأفكار الجديدة تؤدي إلى حالات كئيبة ومحبطة. تطيب النجاح حين تختار سياسة تسعى لمنافسة منتجك وتلح في بيعه. القاعدة الرابعة، صمم عرض بيع متفردا. القاعدة الخامسة، ابتعد عن البيع بالتجزئة والمجالات المبهرة. السياحة وصناعة الترفيه أسوأ مجالين. البيع بالتجزئة يستهلك وقتا. القاعدة السادسة، اهتم بالبيع أولا وتحسين منتجك لاحقا. اعمل برنامجا تسويقيا جيدا بين من يتوقع شراءهم مع البحث عن أفضل كاتب الإعلانات وتحمل تكلفتهم. القاعدة السابعة، لا تسرف في إنفاق أموالك بعد الإخفاق. قمت بحملة إعلانية ضخمة وفشلت، أوقف كل شيء على الفور وأعد تنظيم خططك واستراتيجيتك. لاتخاذ قرار الخروج من النشاط، حدد لنفسك حدا لوقف الخسائر قبل الشروع في الاختبار الأول، وحدد مقدار العائد الذي تتوقع أن تحصل عليه من الحملة الإعلانية وتمسك به حتى وإن كانت النتائج قريبة. كيف تبدو حقيبتك الاستثمارية؟ المرحلة الأولى، أقل من 26,000 دولار. أولا، ابحث عن طريقة تزيد بها راتبك بشكل هائل عن طريق جعل نفسك أكثر قيمة في عملك. ثانيا، قاوم إغراء إنفاق المزيد من المال بينما يرتفع دخلك. ثالثا، استثمر بعض مدخراتك في منزل صغير سعر البيع المطلوب له أقل من قيمته الحقيقية، وقم بإيضاحه سريعا وببيعه للحصول على ربح منه. رابعا،
قم بإعادة استثمار رأس المال إضافة إلى الربح في صفقة تجارية عقارية أخرى. استثمر في القيام بهذا إلى أن يصبح الأمر بمثابة عادة محببة إلى نفسك. خامسا، استثمر نسبة أخرى من مدخراتك في مشروع جانبي تعمل فيه أثناء العطلة الأسبوعية. بع منتجا أو قدم خدمة تفهمها. المرحلة الثانية، استثمارها بين 25,000 إلى 100,000 دولار. هناك 5 خطوات شخصية. أولا، تخفيض مبلغ للطوارئ 10%. ثانيا، العقارات المحققة للدخل 25,000، ضعها في صفقة وإلى أن تصل 100,000 دولار. يجب أن يكون لديك مصدر ثان مربح ونشط للدخل. ثالثا، المشاريع الجانبية، الاستفادة من مهارة لديك حاليا، القانون، المحاسبة، التأليف، المونتاج وغيرها، أو مهارة يمكن اكتسابها، التصميم الجرافيكي، تصميم الإعلانات، كتابة السير الذاتية، تنسيق الحفلات، نسخ الأبحاث، تقديم الدورات، التسويق، تقديم الاستشارات وغيرها. رابعا، العقارات الإيجارية، معك 100,000 دولار، اشتري ب60,000 دولار عقار وقم بتأجيره. خامسا، وسائل الدخل الثابتة كالوظيفة الآمنة ولكن لا تمنح عائدا، وليكن شغلك الشاغل هو الأمان. وإذا كان لديك أقل من 100,000 دولار وليس لديك وقت طويل من أن تصبح غنيا، ينبغي أن تركز على شيئين فقط. أولا، الاستمرار في زيادة الدخل عن طريق صقل المهارة. ثانيا، استثمار الفائض في مضاربات حقوق ملكية تحقق عوائد مالية عالية. المرحلة الثالثة، ما الذي تستثمره عندما يكون لديك أكثر من 100,000 دولار؟ أولا، الاحتفاظ بمقدار 3 رواتب. ثانيا، الاحتفاظ ب3% من أموالك ذهبا. ثالثا، الأصول المادية وهواية جمع الأشياء القديمة والنادرة. رابعا، العقارات الإيجابية. الجودة ورضا العميل عوامل مهمة في ظل استمرار نسبة الأرباح والمبيعات. المرحلة الرابعة، ما المجال الذي تستثمر فيه عندما تكون مستقلا من الناحية المادية؟ كيف تعرف الوقت الذي تصبح فيه مستقلا ماليا؟ أولا، الأسهم وسوق الأوراق المالية، ويكفيك من 10% إلى 20% من أموالك. ثانيا، وسائل الدخل الثابت، تخصيص 40% إلى 50% من أموالك. ثالثا، العقارات الإيجارية. رابعا، الاحتفاظ بمقدار 3 رواتب مع الاحتفاظ ب2% و5% من أموالك ذهبا. خامسا، مال الاستمتاع، وذلك بجعل فترة التقاعد ممتعة بتجريب مشروعات جديدة، محولا هواياتك واهتماماتك إلى مراكز ربحية. لكن إذا لم تحقق كسبا ماليا فلا بأس. لماذا ينبغي أن تتقاعد بشكل كامل حتى عندما تكون قادرا على ذلك ماليا؟ بالطبع حين تكون مستقلا ماليا وثريا فإنك تستيقظ في الوقت الذي تريده، تذهب إلى الفراش في الوقت الذي ترغب فيه، تعيش في أي مكان تريده، تصاحب وترتبط بمن تحب، تعمل بالقدر الذي تريده قل أو كثر، لا تحمل هم نفقاتك وسداد فواتيرك أبدا، ترتكب أخطاء مالية بسيطة دون معاناة. لكن ليس هناك هدف أفضل من أنك تدرك أنك حر دائما في اختيار هدفك، وتستطيع تكريس نفسك بحماس لهذا الهدف. حينها تكتسب معنى، وقلبك يصبح مليئا بسعادة، وعقلك يصبح مفعما بالحيوية. وهناك مشكلة في الفكرة التقليدية الخاصة بالتقاعد، وهي أننا كيفنا أنفسنا على الاعتقاد بأن السعادة في فترة التقاعد تعني قضاء المزيد من الوقت في محاولة إسعاد أنفسنا، التركيز على أنفسنا فحسب، القيام بقليل من العمل أو عدم العمل مطلقا أيا كان. في الواقع، الناس الذين يكتفون بهذا ينتهي بهم الحال أن يشعروا بالملل وعدم الرضا، ويحاولون للأبد تحسين أنفسهم في طريق قضاء المزيد من وقتهم في البحث عن سعادة. البحث عن هدف قيم وسعادة في عملك. لست مضطرا للانتظار حتى تصبح مستقلا من الناحية المالية وتتقاعد بالفعل كي تستمتع بفكرة التقاعد المبكر.
فكلما استطعت أن تسرع في جعل مشروعك أو نشاطك يتعلق بشيء آخر إضافة إلى كسب المال أو ذهاب القوة أو تحقيق النفوذ، فسرعان ما تبدأ في حب عملك. وفيما يلي 5 طرق تستطيع أن تجد من خلالها المتعة الذاتية في عملك. أولا، اجعل إرضاء العملاء الأولوية رقم 1. ثانيا، ركز على تحسين موظفيك لما فيه مصلحتهم قبل مصلحتك أنت. ثالثا، لا تفعل أكثر مما تستطيع فعله بشكل جيد. إياك أن تبالغ في إنتاجيتك. رابعا، لا تقم بتنمية مشروعك بسرعة مبالغ فيها. خامسا، لا تأس أبدا على نفسك. ما الذي يثير تقاعدا مثالي؟ أولا، مال كاف يدعم أسلوب حياتك. ثانيا، الحرية في تولي مسؤولية حياتك بنفسك. ثالثا، وقت كاف من أجل الاستمتاع الذاتي. هدف يجعلك تشعر بالرضا والسعادة. يمكن أن تصبح أقرب إلى حلمك الخاص بالتقاعد بما يلي. أولا، ابدأ مشروعا جانبيا بقدر الإمكان. ثانيا، قم بشراء عقار إيجاري واحد على الأقل. ثالثا، فكر في شراء منزل آخر في منتجع أو جزيرة هادئة. رابعا، تخير سكنا لفترة التقاعد مبكرا. خامسا، لا تعمل في أوقات فراغك. سادسا، اهتم بما تفعله. سابعا، اجعل في جدولك عطلات قصية منتظمة. إجازة أسبوعية مدتها 3 أيام شيء رائع. ثامنا، عش حياة الأثرياء من الآن. تاسعا، نفسك كن فخورا بها، ففي اللحظة التي يكون فيها مقدار ما تملكه أكثر مما مدين به تصبح ثريا. وطالما أنك تكسب أكثر مما تنفق فإنك تبني المزيد من الثراء.